يا الله، تم دخول عمكم القائد الكبير نشال كربلاء، مطلوب 59 نسخة الأصلية الشخصية. ها مايك وصاعد على جميع شخص يسب كربلاء. okay حيوانات، تعال فروخ المحافظات سبون كربلاء بعاشور، كربلاء بعلمها تنور، حدكم تعبرون والله احسب فيكم حتى الجسور، ادفع بكس امهاتكم الشاجور، غني عليكم 1 2 3 4. دخل نشال كربلاء، مطلوب 59 الامبراطور. والله لين امهاتكم وش دخل هالزرور، اخلي عيري على كس امهاتكم ويثور، ادفع بكس اخواتكم الماطور، انيك امهاتكم يم التنور، اعلق على طيز امهاتكم البخور، اخر خاوه عليكم حتى بساحة النسور، ويا راسي في قبقام يفور. خوات القحبه، تعالوا لك الثلاثة اخر النيج، استغليت فرصة محرم بالتربه وباي قسمي بشماله من والعيوره، مجرم مطلوب 4 ارهاب. ترفع كسره بمحرم؟ لا والله، اضربك بعير اخليك تسحب مثل المقرم، اطب بيتكم ونيك الحرم، اصلخك بعير اخليك تخربج مثل الاطرم. ابن ام العيوره، اطق امك بعير اكرم، يا امك احمد الاشرم. ابن بالي واحد العير. ايش يا اكيد استاذكم مطلوب 59 كاسر المراجل، انيك فروخ الموصل واتبع بقيادتهم المناجل، اخلي عير الزعيم انيك فروخ بغداد بنص الدواجل، ارجع انيك فروخ النجف وانشر عليهم خبر عاجل. طق شلع بالنعال لا اخو لا ضيع. تعال صباح طيز الموصل لام العيوره، اتلايا شوي امك اليوم الصبح، انيك امك واطلع من طيز امك الربع، اخلي عير بكس امك ينذبح، اتلايا شوي اختك واشرح على كس اختك انواع الشرح. تعالوا لك التفرح النيج حيدر طيز العراق مدري مين، انت قبل جبت طيزك عشرة العير ابن ام العيوره. تعالوا لك لنيك امك القحبه بنص طويريج، اقعد اختك على بريج، اتنايا شوي امك بنص السهريج، ادفع بكس اختك العليج، اسوي بكس امك حريج. انا علي ابوك لا حتى شرفك لا حتى بغداد وانت الصدق. تعالوا لك التلاخر مجرم مطلوب 4 ارهاب. اي والله اني امك صبح ابن ام العيوره، لاني امك القحبه بنص الجسر، اخلي عير بكس امك ينعسر، اخلي عير الزعيم بكس اختك ينعسر، ادفع بكس اختك حتى النسر، انت كلك فرح وطيز ومنكسر. علي ابوك لا حتى شرفك، صلخ بالنعال على رؤوسكم طق شلع. okay فروخ النجف صلخ بالنعال وعلي، تعالوا لك التمور الذهبي ما ادري شو اسمك، تقمز ابن ام العيوره، خاضع جو الزعيم وجواي وتسولف ابن ام العيوره، حتى ربط ما عندك. تعالوا لك الذهبي اليوم انيك امك واخذ بنات النجف قدامي سبي، اطق امك بعير علا والدبي، ادفع بكس اختك نعال طبي، اتنايا شوي اختك واقلها شبي، وكل ما تنيك شي بيها انشرها على قناة ابو ربي. ولد القحاب فروخ بغداد وفروخ النجف وفروخ الناصريه وفروخ الموصل، يا بطق شلع بالنعال لا اخو لا ضلع. okay حيوانات، ويش اكيد رافع المايك وتم كسركم على يدي، يعني نشال كربلاء مطلوب 59. يوهو يلا هذا المايك لعيون اخوتي ولد فرقه النشاله الزعيم بعد قلبي، تحياتي لك طاطوط يا بعد عمري، تحياتي لك. يلا تشاو حيواناتي تلاميذي مشاهديني.